السلام عليكم. محمد معاكم في سلسلة تعلم الخوارزميات باللغة سي. إن شاء الله تكونوا لاباس. في الفونكسيون سامحوني في الاكزامبل هذا باش نخدموا فونكسيون تاع سوم ريكورسيف، باش نعملوا السوم تاع ان اونتي سكسيسيف بالريكورسيفيتي. في الاكزامبل اللي قبل هذا عملنا الفاكتوريال. كما شفتهاش نجم تشوف يعني الفيديو اللي قبل الفيديو هذا، وهذا الفيديو الثالث ان شاء الله في السيري. به نجيو لهنا نعملوا البروتوتيب قبل الفونكسيون مين. نعملوا int sum تقبل entier بوان فيرجول. به لامبليمونطاسيون تاعها نجيو لهنا نعملوا كوبي كولي. فوالا. به نحلوا لي زاكولاد. به شوف نقبلوا اس، نقبلوا البارامتر هذا نسميوه اس، هذا باش نخدموا به. به الكونديسيون داري نتاعنا هي شنيا؟ if s égal 0. شنو راجعوا 0 else return s plus somme de s moins 1 حتى كشي نوصل للصفر. هيجي نعملو هنا، نعملو لابيل، نعملو printf، نخرجو السوم مثلا تاع نعملو سوم، نبعثولو على الحمد رسول الله، نبعثولو مثلا 6، يعني 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 قاعدش تساوي. اوكي نعملو compilation. فوالا مريقل نعملو compile and run. فوالا السوم متاع 6 متاع 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 est égal à 21. به نعملو التست 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 égal 21. صحيح. فوالا هذا كيفاش. به نعملو الافيشاج نتاع الفونكسيون هذه، كيفاش صار لابيل ريكورسيف هذا، كيفاش نعملو printf نتاع لي بارامتر نتاعنا %d عندنا السوم قداش، والسوم موان 1 قداش هات اس و اس موان 1 فيرجول. نجيو لهنا زي كيف نعملو printf s. نجيو لهنا نعملو printf s، نحبو نشوفو لي بارامتر اللي يجيونا شنوما. اوكي printf s. سامحوني راني لا اس قداش. فوالا ونكتبو لهنا كونديسيون داري. ما يقبلهاش الاو هذايا، كونديسيون داري. نعملو كيما هكا. فوالا هيجي نشوفو توا ليكزامبل نتاعنا كيفاش يخدم. نحمد رسول الله. يلزمنا نعمل هنا ريتور شاديو باش تبدا الكتيبه مزيانه. فوالا F9. ايوا به تابعوني تو مليح مليح، نقلصو في هذا. به عندنا لابيل الاولاني هي سوم، بعثنا له 6، دونك الاس تصبت لهنا 6. فوالا 6. به اللي هل 6 تساوي صفر؟ لا، اذا مش باش نخدمو البلوك هذا، باش نخدمو البلوك هذا. به نمشيو الاس موان نتاعنا اللي فيشاها هي 5، دونك ال 5 هي اللي باش نبعثوها اون بارامتر. عملنا 6 مع السوم نتاع 5، نبعثوا له الخمسة تصب لهنا، فولات الخمسة هي البارامتر الاس نتاعنا، والكاتر اس موان 1 هي البارامتر اللي باش تبعث من جديد اس موان 1. بعث الاس موان 1 لهنا اللي هي 4، وعمل لك هكا قاعد يمشي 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 حتى كش نوصل لل 1 1 بلس
ام موان زان اللي هي الزيرو، تصب الزيرو لهنا. هل الزيرو ايجال، هل الاس ايجال زيرو؟ وي، يعني كونديسيون داري افيشي اك الزيرو اس ويريتورني زيرو. اذا هالبلوك هذا تخدم اخر واحد، هذاك علاش اسمه كونديسيون داري. شفت كيفاش؟ يعني اللي مسؤول على الابال نتاع الفونكسيون الروحه هو البلوك هذا. هذا يتسمى البلوك نتاع الريكورسيون، نتاع لابيل ريكورسيف. لكن الكونديسيون داري اللي تخرجني انا من لابيل هذا او من البوكل هذا هو الكونديسيون داري. فهمت كيفاش؟ ما كانش اذا كان ما ثماش كونديسيون داري تعرف شو يصير؟ تولي بوكل انفيني، يولي يعمل في ابيل ريكورسيف معناها الى ما لا نهايه. يعني تخيل اس بلس اس موان زان، اس بلس اس موان زان، يعني يوصل لصفر، موان زان موان دو موان تروا. فهمتني؟ ما يقفش. فهذا الكونديسيون داري هي اللي توقفه، واللي هي اهم حاجه بريسك في الريكورسيفيتي، هي انك تعرف كونديسيون داري نتاع الكا اللي تخدم عليه. فكي وصلنا للكونديسيون داري خرجوا افيشانا الريزولتا اللي هي لهنا. يعني عمل ابل لهنا، خدم الخدمه ذي كل، ومن بعد كيف وصل للكونديسيون داري لقى الريزولتا اللي هي في 21 وافاشاها. اوكي.